السلطات او الدولة ت profiter من هذا المشاكل هذه. من هذا المشاكل باش تصفي الحالة كاع ونعاودوا نجيبوا ناس جدد. ماشي شرط يكونوا سيروا في كره القدم ولا ناس c'est des compétents. حنا لازم نكونوا صراحة الى بعض، ما كاش حاجة مستقلة في كره القدم الجزائريه، كلشي يمشي بالتليفون، ما كاش حاجة مستقله، parce que لو كان جات حاجة مستقلة انا نقولها لك ت provoquer الناس ومن بعد كي يدافعوا على روحتهم عامين، c'est pas normal. هذا علاه واش دار؟ هذا دار اعمال شغب، تعطي له عامين. هذا حرض الناس وماتوا. تصريحات ضد رئيس تصريحات. تصريحات من حقه. خاصة. عنده من حقه يدير تصريحات. ما عجبتكش تصريحات دير كيما تاعنا وروح للعداله. دير كيما حجر جم وروح للعدالة ودير une plainte في العدالة وخلي العدالة تحكم، ولكن ما تقدرش تكون انت juge et partie. هذا البرنامج برعاية شركة بروتيليس لمواد التجميل. بروتيليس، الجمال للكل. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.